السلام عليكم، ازيكم يا فنزاتي عاملين ايه؟ هعمل لكم النهارده تورته حلوه ان شاء الله هتعجبكم. هنا كنت جايه اعرفكم على ان انا اشتريت الحله بتاع السبونج دي، لان انا كنت زي ما قلت لكم ان انا كنت بعمل في الحله اللي بطبخ فيها العاديه. فاشتريت الحله دي وهعمل فيها يعني. فبصراحة كنت فرحانة فيها. تعالوا بقى ايه، ندخل على طول في الموضوع بالسبونج. وانا كنت عملت طريقته مرة قبل كده، ودي تاني مرة يعني اعمله. هي سهلة وما فيهاش اي حاجة، وعملتها مرة بتفرجوا على الفيديو اللي فات او الفيديو ده. انا طبعا عملته بالليل، يعني انا عملت السبونج بالليل وكنت بره وجيت فعملته، وتاني يوم بقى رحت حشيتها. انا استخدمت طبعا هنا العجان، ممكن انتوا تستخدموا المضرب الكهربائي برضو، مش ما اظنش ان ينفع اليدوي زي ما انا قلت قبل كده. واستخدمت هنا العجان، حطيت النص كيلو سبونج عليها 6 بيضات والفانيليا ونص كوباية مية. هحط كل المكونات دي على بعض في العجان، وهضربهم مع بعض. في الاول هخلي السرعة هادية، بعدين هبتدي ان انا اعلي على اعلى حاجة في السرعة. هضربها لغاية لما احس ان القوام بتاعها كده كريمي كده زي الكريم شانتيه. انا كنت وريتكم القوام بتاعه في الفيديو اللي فات، وبرضو هتشوفوه وانا بحطه في الصينية بتاعته. فلغاية لما يتضرب كويس هدهن الصينية، هدهنها بسمن او زيت براحتكم، بس انا بدهن بسمن وبحط فيها ببطنها بدقيق. اهو هحط بقى الدقيق وهبطنها علشان هكب فيها الاسبونج. وطبعا انا مولعه الفرن، يعني انا عامله الفرن مولعاه من بدري، من قبل ما اعجن اصلا، يعني اول ما دخلت كده رحت ولعته عشان كنت عارفه نفسي ان انا هعمل. وهقص حته ورقه زبده هحطها في قعر الحله علشان لما اجي يعني احط افضي منها السبونج كده الكيكه بعد ما تستوي يعني، فتنزل معايا بسهوله. فحطيت حته ورق الزبده دي قدها بالظبط، قد الحله بالظبط كده علشان هصب فيها. وهنا اهو هتشوفوا قوام السبونج وهو نازل. هي نسيت اقول لكم الحله دي مقاسها 24، انا عملت نص كيلو سبونج، يعني هي كفت وكانت يعني عادي هتشيل ازيد، بس انا عامه بعمل دايما بالنص كيلو سبونج، بتطلع تورتايه حلوه حجمها حلو وبتكون كمان 5 أو 6 طبقات. هفردها طبعا وهدبها كويس، ودبتها كمان على الارض علشان تطلع الهوا كده وتكون ما تكونش كابسه. ودي اهي ما شاء الله لما كانت في الفرن. هنا بقى هنبدأ ان احنا نحط الشربات على المية اللي هو هنعمل بيه الطبقات هنسقيها بيه، يعني علشان تكون تكون طرية. ف هتشوفوني وانا بعملها، بحط مية وبحط عليها عسل، ممكن تحطوا لو عندكم شربات اي حاجة ممكن تحطوها عادي. ده بيدي طراوة كده لازم يعني ان انتوا ترشوه سواء ببخاخة او بأي حاجة كده، يعني علشان بصوا هنا ده السبونج وانا بقطعه، بس هي دي جت طبقة كبيرة، فظبطت المنشار وقللت نزلت البتاع بتاعته دي، وعملتها طبقة اخف شوية، يعني هي جت معايا 6 طبقات، هي المفروض ان هي كانت تكون 7. ده اللي هو نص الكيلو ده. فعملتهم بالمنشار، ممكن تعملوها بتاع التوست، بالسكينة بتاع التوست عادي مفيش اي مشكلة لو ايديكي مظبوطة عادي. وهنا عندي البتاع بتاع اللي بحط عليها التورته دي، اللي هي اللي هزين عليها التورته دي وبلفها، هحط عليها ورق الفويل ده. هي طبعا اللي هي في البيت، فما اشتريتش بصراحه البتاع اللي بحطها من تحت دي القاعده دي بتاع التورته.
فهحطها على دي عادي لان دي هتدخل عندي في التلاجة مفيش اي مشكلة. حطيت عليها ورق الألمونيا ده يعني كان نوع من التغليف كده بس، فتبقى سهلة ان انا بعدين اشيلها او كده. وعندي هنا اللي هو موس الفانيلا لان انا بحط في النص موس فانيلا، ما بحطش كريم شانتيه. اللي عايز يحط كريم شانتيه برضو مفيش مشكلة، بس انا بحبه عشان بيبقى دسم حبة اكتر من الكريم شانتيه. ف بصراحة يعني بيبقى تحفة. ممكن عادي ان انتوا تحطوا في قلبها قطع فراولة او قطع مانجا، اي حاجة هتبقى برضو خطيرة وهتبقى فظيعة. بصوا هنا اللي بحطه بالفرشة دي اللي هو السائل ده، علشان لازم يعني بص بيخلوا التورتة كده طرية وحلوة. ف زي ما انتوا شايفين اهو. بعدين هبتدي ان انا احط موس الفانيلا ده واسويه واحط الطبقات يعني، واحطه وبعدين احط الطبقة التانية واحط برضو ارش عليها بالبخاخة او بالفرشة اللي هي المية بالعسل لغاية لما اخلص كل الطبقات بالحكاية دي. انا كنت عامله حسابي ان انا هحط قطع فراوله في النص كده، بس بصراحه ما كانش عندي، وكسلت احط مانجا لان انا كنت هحط لون احمر كده فمرضتش. ف مفيش اي مشكله ان احنا نحط عادي فراوله فيها في قلبها كده. وخدوا بالكم موس الفانيلا بيبقى خطير، او اي موس مثلا لو في موس فراوله اي حاجه كده برضو بتبقى تحفه. هي عملت عندي 6 طبقات زي ما انا قلت لكم ما شاء الله، وكمان ولادي خدوا واحدة، يعني هو ولادي خدوا واحدة منها كلوها كده، وعملت انا كده 6، يعني بقت 6 فواصل 6 طبقات للكيكة. هبتدي بقى ان انا اساوي الحواف من الموز ده علشان احط اسويهم كويس علشان احط الكريم شانتيه. فهسويها وبراحتكم بقى هروح اضرب مكان، يعني انا هضرب الكريم شانتيه اهو هتشوفوني وانا بضربه، هضربه مكان الموس الفانيلا عادي. لان انا اصلا في العادي بخلطهم مع بعض، يعني ما فيش مشكله ان انا اخلطهم مع بعض. احط مثلا ربع كيلو، لو عندي تورتيه كبيره احط ربع كريم شانتيه وربع موس فانيلا كده واعملهم مع بعض. بيبقى طعمه برضو خطير. انا بحط لبن وبحط ميه، مش بحط لبن صافي يعني، لا بحط لبن وبحط ميه، بعملهم حطهم في الفريزر. هضربهم كده لغايه لما اظبط القوام بتاعهم، يعني القوام بتاع الكريم شانتيه يكون ماسك نفسه كده ما يكونش طري خالص. وبرضو ممكن بحطها 5 دقايق دلوقتي في الشتاء، بحطها 5 دقايق في التلاجة. فبرضو بتمسك نفسها، كل ما بتقعد بتمسك نفسها اكتر. كان اللبن خلص وكنت ببتدي بقى ان انا اضيف المية اهو. كانت المية ساقعة ابتديت ان انا اضيفها. شايفين القوام بتاعها بقى حلو ازاي ما شاء الله. هي التورتيه كانت كبيرة خدوا بالكم، يعني هي مقاسها 24 بس هي حجمها كده كبير مش صغيرة يعني. انا هنا في التورته هستخدم لونين، لون فاتح ولون غامق. اي لونين بقى اللي انتوا هتستخدموه. فانا جبت هنا طبقين عندي او اي حاجه تحط فيها، وهبتدي ان انا اخفف في مكان، يعني اخفف لون في مكان واتقله في مكان عشان اعرف احطهم. ف هتشوفوني دلوقتي وانا بحط اللون وبدمجهم. طبعا على حسب ما انتوا عايزين، لو عايزين تعملوها ابيض ساده عادي، يعني تعملوها كلها كريم شانتيه كده ما فيهوش حاجه عادي. فطبعا دي سموحة حبيبتي اللي كانت بتضيف لي اللون، لان انا ما كنتش عايزه ايدي كلها لو حته منه جت في ايدي هتبوظ كل الابيض، فهي اللي كانت بتضيف لي اللون. وطبعا مش محتاجه اقول لكم ان لازم كل واحد يبقى بالمعلقه بتاعته، يعني كل طبق يبقى فيه بالمعلقه بتاعته.
علشان الالوان ما تدخلش على بعض والدنيا هتبوظ. فعملت انا كده اللون ده، وبعدين هعمل الاخف منه في الطبق التاني، وهخلي الابيض الساده الابيض يعني في المكان بتاع العجان. اللون ده بنشتريه من عند اي حد بتاع مستلزمات حلويات، هو لون جل، بس اللي انا حطاه ده باودر. ما كانش عندي، كنت كان عندي من المره اللي فاتت، فاشتريت بس جل لون اصفر. لكن الاحمر ده كان باودر عندي. هاخد حته صغيره بس من الاحمر خالص ده، هحطه على التاني علشان يدي حبه لون بينك كده بس. يعني انا مش عايزه لون غامق خالص برضه، انا عايزاه يبقى يدوب بينك كده بس. هنا كنت اهو عملتهم لونين وواضحين اهو. هبتدي بقى ان انا هحط الكريم شانتيه علشان حوالين التورته ومن فوق كده واسويها، علشان بعدين احط الالوان. ف بصوا، كنت عايزه اقول لكم ان انتوا ما تخافوش وانتوا بتعملوها. انا طبيعي كنت بخاف، انا اي حد في الدنيا مش مولود شيف يعني، فالدنيا دي علام. لازم تبوظي علشان الحاجه تطلع معاكي حلوه، فلازم تجربوا. اللي بيخاف، انا اكتر واحده كنت بخاف ان انا اعمل تورته طبعا علشان ما تبوظش مني وكده، ودلوقتي بعملها بتبقى طعمها خطير وحلوه، واكيد المرات الجايه برضو كل مره هتطلع احسن من الاول. فلازم الواحد ان هو يجرب علشان تطلع معاه حلو وبعدين تظبط. هعملها بقى وهظبطها وبعدين علشان ابتدي ان انا ازينها. كل واحد طبعا بيزينها بالطريقه اللي هو عايزها او بالشكل اللي هو حاطه في دماغه او عايزها. مش لازم يعني انا بزينها ممكن علشان انتوا تشوفوها، لكن لو هعملها في البيت فهكتفي ان هو طعمها يكون حلو وهاكلها عادي. مفيش مشكله ان انا مش هعرف استخدم البلابل او كده، عادي مفيش اي مشكله. وهي كانت ابتدت بقى ان هي تتظبط معايا وظبطت الاطراف وكده، وهحط الكريم شانتيه من فوق باي شكل زي ما انا قلت لكم. لو عندكم لولي اللي هو اللولي الصحي ده عادي، لو عندكم برونز اي حاجه عادي. فاعملوها بقى وجربوها، كفايه ان هي تكون من ايديكم. وما تنسوش بقى ان انتوا تدعموني وتعملوا لايك واشتراك وكومنتات كتير بقى وظبطوني كده عشان ان شاء الله يوصلكوا كل حاجه جديده. باقي الكريم شانتيه ده اللي انا حطيت عليه اللون الاصفر علشان هعمل بيه شكل كده من فوق بالبلابل بتاع الاشكال. وهنا كنت سويتها بقى، وهبتدي ان انا اعبي اللون الاصفر. ممكن تعملوه انتوا اي لون، انتوا مش شرط عليكم تعملوا حاجه معينه. هنا عبيته، وهبتدي بقى ان انا هعمل اشكال عشوائيه يعني، مش اي حاجه، اشكال كده عشوائيه. وهعملها، هبتدي ان انا ازينها بقى لان انا كان عندي باقي الكريم شانتيه اللي هو الاصفر، كان عندي شويه صغيرين، وفي نفس الوقت مش عايزه ان هو يكون اوفر يعني، فهتشوفون انا عملته ازاي. وكان عندي شويه شوكولات شيبس بقى في البتاع ده في التلاجة، فرحت طلعتهم حطيتهم وبس كده. اي حاجه بقى عندك لولي، اي حاجه تحطيها عليها، وكانت ما شاء الله كانت طعمها خطير.
هبتدي بقى ان انا اقص اللي هو بتاع الفويل ده علشان ايه، علشان المنظر بس مش اكتر، لكن عادي انتوا لو سايبينه مفيش مشكله، لكن انا علشان هصور وكده فروحت قصيت على قد ما اقدر والباقي ما قدرتش ان انا اشيله. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو بقى ايه تعملوا لي لايك كده حلو زيكم، وتشجعوني ان انا ان شاء الله اعمل لكم حاجات تاني كتير.